قررت المحكمة حضوريا إسقاط كل التهم المنسوبة إلى المواطن. يا ويلكم من الله، بس يا ويلكم من الله. انت منيحة؟ ايه منيحة. قلت لي أنا قصتنا خلصت. نسيم شو عم بيصير؟ وين هي هلا؟ طيب أنا جاي. لا نسيم، بتضلك محل ما أنت، ما بتتحرك من محلك. زمان. إذا بتريد اعمل اللي عم بقول لك إياه.